السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله نشارك معكم هذا الفيديو. غنعمر هاد جوج فليفلات، غنعمرهم بالروز والدجاج. هو الروز عندي انا غادي نصفيه، هذا الروز glacé سلقته، وعندي هنايا الدجاج طيبته. هاد المريقه راه زدت هنايا مع هاد la sauce، حكيت هنايا مطيشه ودرت مركز الطماطم وحكيت بصيله ودرت شوية زيت البلدية الروميه، شوية قزبر معدنوس، الثومه، ودرت الملحة، البزار، سكينجبير، خرقوم، توابل. نتوما اللي بغى الهريسه يديرها. هاهما الفليفلات غادي نعمرهم. هو صفيت الروز، غنزيد الروز على هاد الدجاج. هانتوما الا سلقتو بحال هكا الروز glacé غتخليو منه السلطة، خليوه هذا تعمروا به فليفلات، وغديروا السلطة ديال الروز، زيدوا معاه الذرة وزيدوا معاه الطون ديال الزيت وتزيدوا معاه شوية المايونيز. صافي غنكتفي بهذا القدر ديال الروز. انا ما غنديروش الشلاضه، الا بغيتو نتوما ديروا السلطة ديروا، انا غادي نديرو هنايا في هاد la sauce هذا. هانتوما شفتوا درتو هنايا بحال هكا في la sauce. ولا بقاو لكم حتى طريفات ديال الدجاج ديروهم في الجناب. صافي دابا غادي نعمر الفليفله. زيدوا الهريسه راه كتجي زوينة في المذاق زوين، والزيتون مقطع الا بغيتو. هانتوما انا عمرت هاد الشويجات، ها هو باقي ليا الروز. المهم ديروا الكمية اللي بغيتو. صافي دابا نحطو يطيب.